السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إننا قد اجتمعنا في هذا المجتمع بمناسبة عظيمة سارة، لأن فضيلة الشيخ العالم الجليل إسماعيل القاسمي حفظه الله ورعاه عضو الهيئة الاستشارية للدارين العلوم دوبند، ونحن نتشرف ونستقبله وهو يتشرف بنا بزيارة هذا المعهد، فإن شاء الله نحن نستقبله استقبالا حارا ونستفيد من مواعظه الغالية والثمينة القيمة. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. قد جاء الضيوف. نعم، هيا يا أيها الأساتذة نستقبل الضيوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فليتفضل يا شيخ. أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد حماد الكرمي الندوي. اليوم موجود هناك فضيلة الشيخ مفتي إسماعيل القاسمي حفظه الله تعالى، فاطبخوا الطعام. أين الطباخ؟ أين الطباخ؟ أجل لما تصل أنا موجود هنا. لما في ماذا تقول؟ قل. نريد أن تطبخ الطعام لنا لثلاثة ضيوف. نعم. عندي قائمة الطعام. انظر يا القائمة. نعم. اقرأ. نعم. فيها دال راجي، ودابا، آمليت، مثال، دالجا خانا. هذا أيضا دالجا خانا. ما هذا؟ نعم، هذا طعام مشهور في بلادنا. أنت تريد أن تطبخ؟ نعم. هل لك من الأشياء؟ نعم. اكتب. سجل. الأرز 15 كيلو. نعم. واللحمة 20 كيلو. مهلا أيها الطباخ، مهلا الذي يجيئنا وهو إنسان ليس بالفيل، وأنت الأرز وأنت تقول الأرز 15 كيلو، انقص منها. اسكتوا. ما يقول الطباخ؟ سجلوا، لا تسألوا سؤالا كثيرا. لكن هو يأكل ما يأكل وما بقي نحن نأكل. نعم. سجل لنا أسماء. نعم. عندي مكتوب. نعم. فلا بد لكم أن تشتري. نعم. بصل 5 كيلو. نعم. طماطم 5 كيلو. نعم. كسان 3 كيلو. نعم. زنجبيل نصف كيلو. نعم. نعناع باقية. نعم. اسرعوا بالذهاب وارجعوا سريعا. نعم. أولا أنت اذهب إلى الجزار. نعم. اذهب سريع. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. قم يا أخي، أولا نأكل شيئا. نعم. قم يا أخي، قل. هل أنت جزار وأنت تبيع اللحم؟ لا، أنا سائق القطار. هل أنت معنا؟ لا ترى هذه اللحوم. معذرة عفوا، لا تغضب علي. ماذا تريد؟ أنا أريد لحمة طيف. كم كيلو؟ 15 كيلو. اصبر يا أخي، اصبر. نعم. قل. نعم. بكم ربيع؟ 800. أيها الضالين، ماذا تريد؟ ماذا تقول؟ قاعد أطلب. يا أحمق، هذا دكان لأبيك، إن تريد تأخذ وإلا فرجي هنا. نعم. اصبر يا أخي، خذ. ارجع. أنت اذهب يا طباخ. نعم. وقل له أن تطبخ. نعم، اذهب. نحن الآن نذهب إلى الحضانات. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
نحن نريد أن نشتري أشياء كثيرة. نعم. نعم، فيها بصل، طماطم، نعناع، فستق، زنجبيل. هل كل شيء موجود عندك؟ نعم، كل أشياء موجود عندنا. نعم، أخرج لنا. نعم. هذا بصل. نعم، خذ. أخبرني ثمنها. أعطيني 600 روبية فقط. الله، هذا ظلم عظيم. اشترينا فقط 7 أشياء فارخص ثمنها. لا يا أخي، هذا ثمن رخيص. نعم، لا بأس، خذها. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا تريد من دكاني؟ نحن نريد أشياء كثيرة ومكتوب فيها. نعم. نعم. انظر إلي، فيها الرز، الزيت، نعم. الكمون. نعم، أخرج لنا. سجل، أجل. نعم، لا بأس. امكث دقيقتين ليخرج لكم. نعم. أخبرني ثمنها. البصل الأرز ب100 روبية والعدس ب100 روبية وأعطني 1000 روبية. 1000 روبية. نعم. يبدو كما أننا نأتي إلى دكان الصواف. هذا صن الذهب. ماذا تتخافون فيما بينكم؟ ماذا تتخافون؟ لا، هذا ليس ثمن الذهب، وأننا نعيش في زمن نوبي وكل الأشياء غالية في هذا الزمن. نعم يا أخي، نحن نعيش في هذا الزمان. نعم، أخذ قليلا. لا أستطيع أن أرخص شيئا. نعم، أين رجل التجارة؟ لا موجود. نعم، انظر. نعم بلغ. نعم، بلغ. نعم. طباخ. نعم. خذ هذا وعدل بس، أجل. نعم. نعم، اذهب أقضي ما بعد ساعة. اذهب. نعم. نعم. أين مساعد؟ نعم، نحن نطبخ. ما شاء الله. نعم. ما هي النشاطات في هذه الدورة؟ بحمد الله تعالى الآن بينت أمامك ما هي البيعة اللغة العربية في دورتنا. الآن إن شاء الله أبين أمامك ما هي النشاطات في الدورة التدريبية. هناك نشاطات كثيرة من الحوار والمناقشة وإلقاء القصص. نعم، وإلقاء الخطب وتفسير الآية وشرح الحديث وما إلى ذلك من الأشياء هناك موجود في دورتنا التدريبية. وهكذا حصة لحفظ الدروس مثلا من الأبيات والتعبيرات وهكذا. نعم. ما شاء الله. يا أيها الأساتذة، تفضلوا. نعم، هذان أساتذتان من دورتنا. اسمي شاهنواز بن عبد الصمد الأنصاري. أنا أدرس في المدرسة دار العلوم كنتاليا. اسمي أسد رضي، الآن الدارس للدورة التدريبية. ما شاء الله. هذان أساتذتان ماهرتان. نعم، ما شاء الله، الحمد لله تعالى. هم أيضا تعلموا في هذه الدورة. نعم، الآن هما مدرسان. نعم، بحمد الله تعالى. وهذه أي الأساتذة هم يدرسون في هذه الدورة؟ نعم، بحمد الله تعالى. كانوا تعلموا هنا والآن يدرسون بحمد الله تعالى. السلام عليكم. الطعام جاهز يا شيخ؟ نعم، تفضل يا شيخ، تفضل، الطعام جاهز. نعم. ماذا قلتم؟ ما اسم الطعام؟ هذا دال تخانة مشهور في بلادنا. كيف وجدتم الطعام يا شيخ؟ ما شاء الله، لذيذ وألذ وطيب. ما اسم هذا الطعام؟ هذا الطعام اسمه دال تخانة.
هذا مشهور في بلادنا. دالشا خانة ما سمعت الآن؟ الآن سمعته. ما شاء الله طعام جيد، أي أنت طباخ ماهر وبارئ ما شاء الله ما شاء الله. نعم، أنت لم تسمع الآن هذا الطعام؟ لا لا نعم، أنت إن شاء الله لم تسمع في حياتك القادمة. إن شاء الله. الآن ألتمس الشيخ الضيف المكرم مفتي إسماعيل القاسمي حفظه الله ورعاه أن يقدم أمامنا كلمات مباركة حول الموضوع أهمية اللغة العربية. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أولا أشكر الأمين العام للمعهد الشيخ حماد الكريمي الندوي حفظه الله ورعاه، وأهين كل الأساتذة والأعضاء الذين يجتهدون ويعقدون هذه الدورة، لأن هذه الدورة أنا أقول أيضا هي نعمة من نعم الله تبارك وتعالى، لأن الطلاب يتعلمون ويفهمون ويتكلمون باللغة العربية بهذه النشاطات، كما أخبرني الشيخ حماد الكريمي مثلا الحوار والمناقشة وإلقاء الخطب وغير ذلك من الأشياء، لأن اللغة هي لغة كريمة خالدة نامئة، وكفى بها شرفا أن الله تبارك وتعالى أنزل بها القرآن وجعلها لغة نبيه الكريم وأصحابه الذين بلغوا دين محمد صلى الله عليه وسلم إلى أقصى العالم. وقال عمر رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وآخرا أنصح لكم أيها الطلاب أن تبذلوا جهودا متواصلة للبراعة هذه اللغة، وأن تفدوا ما عندكم من الأوقات والقدرات والكفاءات، وأدعو الله تعالى أن يجعلكم من علماء الكبار من المتكلمين باللغة العربية، وتقبل الله هذه الدورة والجهود الأساتذة والأعضاء. آمين. أكتفي بهذه الكلمات. نعم، يا أيها الأعزاء انطلقوا إلى فصولكم. السلام عليكم يا حماد الكريم. ما أروع هذه الدورة، أعجبتنا هذه الدورة. نحن نريد ونلتمس منك وأظهر عليك رغبة قلبي أن تعقد هذه الدورة في ولايتنا مهاراشترا. إن شاء الله سنعقد في العام القادم إن شاء الله تبارك وتعالى. نحن مستعدون لخدمة ضيوف رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقبل الله جهدكم.